Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une autre vidéo. هاد الفيديو هاد المره معايا رنونتي رنونه مامي. اليوم يلا جيت من لاصال، غادي نوريكم الروتين ديالي المسائي مع بنتي. من مورا ما كندخل الدار شنو كندير انا وبنتي. دابا راه الليل، بنتي كلات عساتها ماما حيت انا يلا دخلت من لاصال صافي. غادي نبدل لها غير حويجاتها حيت ولات كتحبو، ما بغاتش مازال ما بغاتش تمشى، واخا قربت تسالي العام، باقا عندها 10 شهور دابا وشي ايامات باقا ما كتمشاش. داكشي علاش كتوسخ حويجاتها بالزربه، كتحبو على ركابيها، ما بغاتش ليا المشايه. غنبدل لها حوايجها. المهم هانتوما معايا. فوالا لي زامي، انا دابا عاد غنبدا الروتين ديالي كأم حيت الا دخلت من لاصال فوالا قلت لكم انا كنت في لاصال صافي. ماما دوشات الحبيبات ديالي ومع رانيا كتحبو بزاف، كتوسخ بزاف لي جونو ديالها حيت ما بغاتش تمشى لينا خلاص. فداكشي علاش خصني نبدل لها دابا قبل ما تنعس، باغا تبان وربي كبير. فوالا قتلاتني بالضحك. كتضرب معايا باش تبان في الكاميرا. المهم اول حاجه دابا غندير هي غنبدل لها لاكوش وغنبدل لها البيجامه ديالها. صافي هادشي اللي كاين. مشيت نبدل لها لاكوش ولي لاجي هما الاولين. فوالا هادو هما لاكوش اللي كندير ليها، اللي كنت وريتكم المره اللي فاتت في لا فيديو اللي فات. داير بحال الشكل ديال بومبيرس وفيه ريحه زوينه. ملي كدير شي حاجه ما كيعطيش ريحه خايبه وما كيعمرش، زعما ما تنفخش، فهمتي؟ كيشرب بالزربه بزاف زعما. صافي هانتوما معانا. دابا غادي نجبد لها البيجامه ديالها من البلاكار ديالها. شوف كتمشي لحد السيبوره كتشوف انت قريده. فوالا غادي نجبد لها البيجامه نيت. قالك المعروضه من الخير. نلبس لها البيجامه. انا رديت البال بنتي انني ولفتها ما نلبسهاش حويجات بزاف. فعلا بنتي ولفات لي هاد القضيه، ما تتبغيش اوبس غطيح ليا السيبور. واش كلكم دايرين لكم وليداتكم بحال هكا؟ المهم غادي نو رانيا صافي غادي نلبسها ونبدل لها ليكوش وهانتوما معانا. I L O V E Y O U M A M A. I L O V E Y O U M A M A. I love you mama mama. بنيتي الحبوبة أنا حلوة وطيوبة، أنا بنيتي الحبوبة أنا بدلت لها في هذا الوقت الطويل. عاد راه باش كنبدل راني مصيبه، خساره بالخطر وتعطي التليفون تفرج. المهم انا بدلت لها دابا، غنعطيها البيبون ديالها تشربها صافي. وغادي نحاول نعسها باش نقاد اموري حتى انا ونشط شعري، ندير داكشي اللي بغيت ندير، نقرا شي حاجه ولا نتكونيكطا شويه صافي. ومن ورا غادي نعس. المهم نعسو رانيا ونكملوا السهره. يلا انتما معايا. نحيدو بعدا لاكوش والحويجات ديالها ونرجع لكم. كل حاجه نردها بلاصتها ونرجع لكم. دابا غادي ندير لها الموسيقى و ميم طون كنردها باش تسكت ليا. فيا مامي فيا مامي. I love you baby. I love you. هاتي كنحوق على البنوته ديالي صغيره ديالي الكوجه. هاتي منوره ليا حياتي. ترى
انا دابا غندير ليها واحد لا شونسون كتعجبها. رانيا كبيده ديالي. قلت لكم رانيا عرفتي ولات اتاتش مي، زعما لاصقه فيا، ولات كتلصق فيا بزاف لدرجه ما نقدرش ندخل طواليت. الا شافتيني دخلت للدار بغيت ندخل طواليت ما يمكنش، بزاف باش كتسكت لينا. داكشي علاش عرفتي كنت تغسل راسها، كتدخلي للقلب، كنتي كيته الصغيره ديال العائله كلشي كيحماق عليها. والثاني واحد كتبغيه رانيا بزاف زعما هو ماما، ومن وراها بابا. ملي كيدخل كتحماق عليه. وماما تاهي قريبه ليها بزاف لدرجه بعض البنات كنكون معاها في الدار ولكن كتبغي ماما وكتغير عليها، فهمتي زعما كتحماق على ماما بزاف. ايوا فوالا حنا غادي نعطيها لا بيبون ديالها ونرجع لكم. يا اختي فنيوسه ديالي، نيكيزه ديالي، حبيبه ديالي، حماق. كيعجبو هاد لي شونسون ديال لي بيبي، ولكن بحال هاد الشكل، ولكن ملي كتحماق عليه فاش كتسمعو كدير واحد لا رياكسيون شي زقله. نتوما صبروني نوريكم. داكور مامي. انتما شوفوا كي غادي دير صبارو. كتحماق على الشعبي، ولكن حزين، ماشي اي شعبي كتطلعي باش تعرفوا بنتي عندها اذن موسيقيه، ما كتبغيش اي واحد شعبي كيعجبها حزين كتحماق عليه. I love you baby. داروا لينا ازهار. المهم غادي ندير ليها باش ما تبقاش تحرك بزاف وتدير، ندير ليها مع ترضع، ومن بعد نلعب معها شويه باش يديها الناس. هي اصلا فيها الناس. نديرو لها لي بيتي باسون دون لو ناجا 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 ناجا. Les petits poissons dans l'eau nagent, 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 nagent. Nagent comme des fous. Dans l'eau nagent, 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 nagent. نعطيها الدعم. اوبا. Nagent, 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 nagent. Les petits, les gros, nagent comme il faut. Les gros, les petits, nagent bien aussi. Les petits poissons dans l'eau nagent, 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 nagent. Les petits poissons dans l'eau nagent aussi bien que les gros. Les petits, les gros, nagent comme il faut. Les gros, les petits, nagent bien aussi. Les petits poissons dans l'eau nagent, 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 nagent. دابا من مورا ما بغات تطرد عليا، رضعت غير شويه، غادي نوض ما كمان جمي مون بيجاما ونرجع لكم. شنو غادي نلبس؟ الا بيجاما غادي نلبس، عرفتي؟ نلبس هادي، تلبس هادي، ناخذ البانوار. صافي انا لبست بيجاما ديالي، دابا غادي نعس رنوشتي وغادي نرجع لكم.
عندك ويسحب لكم غادي نرجع لكم غادي نتعطل لانه راني ناعسه حار من كيبغي ما كتبغيش نعس دغيا مي حتى حاجه ما خساره فيها. فوالا انا رجعت لكم. المهم هاي النونه باغا نعسوها نحاول نعسها ونكملوا مع بعضياتنا كتنتفني كنعس. المهم انا غادي نحاول نعسها ونرجع لكم. غادي نبسط شعري و ميم طون كنتفرج في مسيو خباز. المهم هاد الزيت هو اللي تندير لوجهي، زيت اللوز كناخذو من عند واحد كيطحنو بالبريصه بالبارد ماشي بريصه زعما سخونه، حيت هذيك السخونه كتحيد الفوائد ديال الزيوت. هذا بالبريصه البارده في لابوغاتوار.
المهم البنات، عرفتي اليوم داز عندي عامر، كنت خارجه من موراها مشيت لاصال، داكشي علاش جيت صافي. وعد بقيت لعب شويه مع رانيا ونعسات بزز، داكشي علاش غادي نمشي نرتاح حتى انا. تفرجت في سير خباز حلقه ديال الغزاله، و بقيت مكونيكتي شويه، هضرت مع صاحبتي في التليفون عيطات ليا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دابا نمشي نعس، مشت شعري، درت ليه الضفيره شعري قصير. يا ربي طوال، عرفتي اصعب حاجه هي تسدي شعرك يطول. المهم نخليكم ونقول لكم شكرا على المتابعه، تصبحوا على خير. صباح الخير البنات، كي صبحتوا؟ صافا لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ اليوم فقط غيجي عندنا دابا شويه واحد تريسيان باش يلصق لينا تريات في الدار، وانا نيت كنت خديت وحده للبيت عندي حيت ما عنديش في البيت، وخديت واحد لي طابلو باغ انترنيت من عند واحد البنت سميتها مريم. غنخلي لكم النمره ديالها هنايا، ولا غنخلي لكم لاباج فيسبوك ديالها. صيبت لي داكشي غزال. عندها لي طابلو زوينين بالخشب والزاج. البارح في العشيه وصلوني، ما قديتش نصور لكم حيت كنت جيت من لاصال عيانه صافي. وراه شفتوني دوزت نهار مع رانيا في العشيه، وريتكم كيفاش كيدوز مع العشيه صافي. انا نوريهم لكم. طلعت من هذا الصباح هنايا نوريهم لكم. انا خديت هاد لو تيم ديال شانيل، خديت هادو وخديت اختاريت الكادر دوغي. دابا نقول لكم علاش. شفتوا فوالا كيجيو بحال هكا بناتي. ما عرفتش، انا باقا حيره، ما عرفتش انا كيفاش غادي نعلقهم. انا كنت دايره واحد الطريقه، ماما قالت لي نديرهم بحال هكذا فوق تيت دولي بحال هكذا، وانا كنت ناويه ندير لهم بحال هكذا في الاول، بحال هكذا يجيو هكذا. واختي قالت لي ندير لهم بحال الدريجات يجيو هكذا ديكالين بحال هكذا. دابا ملي غيجي الولد اللي غيلصقهم لي نسولو نقول له كيفاش غنديرهم فوق تيت دولي صافي. وجاوني معاهم هاد لي فورور ثلاثه، صيفطتهم ليا مسكينه، قالت لي الا بغيتي تحطيهم فوق الكوافوز ولا شي حاجه. المهم ها هما كيجيو زوينين. ودارت لي هادي باش تقدري تحليهم. انا دايره لي جوج ديال التصاور، قالت لي الا بغيتي تبدليهم حيت كان لو تيم ديال شانيل فيه 4 ديال الاشكال، قالت لي الا بغيتي تحيدي هذيك وتديري وحده على شكل سبابط فيها مكياج، وكيكون فيهم هادو باش كيتعلقوا ضروري، وهادو باش كيتحلوا ماشي كلهم كيديروهم، ماشي كلهم كيديروا هادي. المهم هادو باش كيتحلوا، قالت لي باش كتستغلي هاد الكادر حتى الا بغيتي تبدلي شي نهار ديري تصويره ولا شي حاجه تديريها الا طلعوا لك هادو في راسك. المهم شكرا بزاف مريم. هي كتحسب ليهم، ما عقلتش الثمن مزيان، جو بونس 70 درهم الوحده ولا ما عرفتش 75 درهم الوحده. هادو حيت فيهم وقيله 32 على 45 سنتيم. انا كاينين الصغار ديالهم، انا اختاريت هادو حيت غنديرهم فوق تيت دولي، خصهم يجيو شادين ليا تقريبا كامل، يشدوا ليا الطول ديالو كامل، العرض ديالو كامل، الطول ديالو كامل. صافي خديت هادو، قلت لكم خديت هاد هي كتشوف لك لي كادر اللي بغيتي، اللون اللي بغيتي، الكحل ولا الابيض ولا الدوغي. انا شفتها عند واحد لا كليونط عندها داتهم في الدوغي وعجبوني، وبلا من غير داكشي انا كنت بغيت ناخذ هادي في الدوغي، خديتها من قريعه 180 درهم. يا هادي خدتها ليا ماما من القريعه صافي. وانا داكشي علاش بغيت ناخذهم يكونوا في هاد الدوغي. وعندي حتى البلاصه فين ندير الخاميه في واحد السريجم عندي في البيت في الدوغي، داكشي علاش اختاريت هاد الكادر في الدوغي. بس زوينه مريم، الخدمه ديالها زوينه، كتقول لك زعما اش من كادر بغيتي واش من تيم، وهي حتى هي كتنصحك وكتقول لك اش من لون فين غديريهم واش من لون. وهي كتعطيك الراي ديالها، ولا انت كتختاري حاجه وهي كتوريك حوايج اخرين، فهمتي؟ حتى انا كنت اختاريت حاجه اخرى وهي اللي وراتني هاد الشكل هذا صافي. هي فاش عجبني واختاريت الكادر، بس زوين كتصايب لك الكادر في داك الشكل اللي بغيتي، وكتقول لك واش عجبك هذا الكادر ولا الكادر بيض، ولا تدير لك مثلا كانت في الاول دارت ليا جوج دوغي وحده بيضه، ومن بعد قلت لها لا بغيتهم كاملين يكونوا دوغي صافي.
وصيفطاتهم لي مع واحد ليفغور وجابهم لي الحمد لله. ما وكتأونباليهم مزيان. يعني الا كنتي في خارج كازا، حتى انا ما كايناش في كازا. جابتهم لي مسكينه مأونبالين مزيان باش ما يتهرسوا ما حتى حاجه. الحمد لله وصلوا سالمين. ايوا صافي اليوم غادي نلصقوهم. لا يجي المعلم ولصقوهم هو واحد التريات ديال الصالون خداتهم ماما. ايوا وهانتوما معانا. فوالا البنات ها هما لي طابلو عجبوني. ميرسي مريم، جاو فنين دوك لي فيغور اللي عطاتني نحط عليهم درتهم فوق الكوافوز هكداك. وهذه هي اللي درت، جات اصاختي معاها. وباقي نكمل الخاميه وشي نهار غندير لكم فيديو على بيتي كامل. المهم هما حمقوني لي طابلو جاو فنين. خديت هاد لاتام فيه غوز وديال شانيل. المهم انا حيت عندي البيت كامل في البيت كيف ما كتشوفوا. وهذا واختاريت هاد الدوغي لاتام ديال الدوغي مع هاد اللعيبه ديال الخاميه. صافي هادشي اللي كاين. المهم انا هبط نوريكم التريات. المهم البنات ها هي التريه، هذه التريه الكبيره انتم غادي تشوفوه هكذا كيتبدلوا الالوان. راكم عارفين هادو ديال البلوتوث. بحال هكذا اذا كان عندكم شي انيفرسير ولا شي حاجه. وصافي وكاينه هاد الصغيره هادي حتى هي. كاينه هادي الصغيره ندير الضو باش تبان. هادي فوالا شتي كتكون ما شعلاش الضو. ملي كيتشعل الضو تولي بحال هكذا. المهم الوان تيتبدلوا الالوان بزاف ديال الحوايج. مازال هنا ما درناش لهم بولات بزاف، درنا غير جوج ديال البولات. اما راه هما فيهم واقيلا 8 ديال البولات. هذيك الكبيره بعدا فيها 8، هذه يمكن فيها 6 ولا ما عرفت 5 ديال البولات، 6 ديال البولات. المهم هنا غادي يسالي الفيديو ديالنا وغادي نقول لكم تصبحوا على خير وكنبغيكم بزاف. شكرا بزاف على المشاهده ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.